bronze table. أصدقائي الرياضيين في كل مكان، أهلا ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد من برنامجكم الماتش اللي كيعود بعد الحلقتين الاستثنائيتين ديال يومي الجمعة والاثنين اللي كنا قدمنا لكم من القاهرة. الجزائر إذن في المونديال، الجزائر في كأس العالم، الجزائر ضمن أحسن المنتخبات العالمية. المنتخب الجزائري وضع حدا للتواضع والنتائج السلبية وأعاد الاعتبار لكرة القدم الجزائرية. حلقة اليوم غادي نخصصها بالطبع لهذا الإنجاز ديال المنتخب الجزائري اللي تأهل نهائيات كأس العالم بعد 24 سنة من الانتظار منذ مونديال 86 بالمكسيك. تأهل جاء بعد المباراة الفاصلة أمام المنتخب المصري في أجواء صعبة جدا. معي في حلقة اليوم عبر الأقمار الاصطناعية، كتعجبني هذه الكلمة، الأقمار الاصطناعية، من مدريد أحد أصدقاء الماتش، الزميل الأخضر بالريش. الأخضر، مرحبا بك وهنيئا للمنتخب الجزائري بهذا التأهل. شكرا جزيلا الأخ جلال، وطبعا هنيئا لكل المغاربة بهذا التتويج. كذلك معنا الزميلين خالد ياسين. خالد، مرحبا. مرحبا جلال، مرحبا فؤاد، مرحبا بالخضر بالريش من مدريد. وكذلك فؤاد الحناوي. فؤاد، مرحبا. مرحبا بالزملاء ومرحبا بالمشاهد الكريم. إذا الحلقة ديال اليوم الأخضر فؤاد وخالد، إذا سمحتوا غادي نخصصوا الحديث ديالنا للجانب الرياضي، لأن الجوانب الأخرى تم التطرق إليها من طرف الزملاء في ميديا أنسات في برامج أخرى، زيادة أنه يعني ما تم ما يتقال، حيث أن قليل فين ما شفنا كرة القدم وشعور الجماهير كيستغلوا بهذه الطريقة. إذا الجزائر تأهلت للمونديال. أول سؤال للزميل الأخضر بالريش في مدريد، هل هذا التأهل مستحق للمنتخب الجزائري الأخضر؟ أعتقد ذلك، لأن المنتخب الجزائري أولا فرض على شقيقه المصري التعادل طبعا في كل شيء. الخسارة بهدفين مقابل لا شيء أجلت تتويج المصريين، أيضا أجلت تتويج الجزائر. كل شيء كان في السودان. إذن الخرطوم صفحة جديدة بالنسبة للكرة الجزائرية، هي الانطلاقة الجديدة. المنتخب الجزائري بدون تعصب كان الأفضل، لعب مباراة كبيرة. المصريون أيضا لاحت لهم بعض الفرص، لكن المفاجأة الكبيرة كانت الحارس شاوشي، وهذا ربما ما لم يحسب له في الجانب المصري. قالوا بأن الحارس قواوي غائب ولا موشية أيضا غائب، وبذلك فرصة للفراعنة للفوز، لكن شاوشي تألق وبدأت الآن تتهاطل عليه كثير من العقود، وآخرها مارسيليا ليكون ربما الحارس الثاني في نادي مارسيليا. الجزائريون لعبوا مباراة كبيرة، خاصة كان هناك استقرار في التشكيلة رغم التغييرات، تغيير لاعبين. هناك من لعب لأول مرة هو شاوشي الحارس، وكذلك لا ننسى بأن يبدأ يلعب أول مباراة أيضا مع المنتخب. هذا المنتخب يحتاج إلى انسجام أكثر، لكن كان هناك انضباط تكتيكي وساعد اللعيبة بطريقة ممتازة. أظن 4-4-2 كانت الطريقة المناسبة للفوز على المصريين في درمان. إذا زملاء هنا في الاستديو، يعني النقاش مفتوح مع الزميل كذلك الأخضر بالريش من مدريد. هل كان تأهل المنتخب الجزائري مستحق ولماذا؟ طبعا لا غبار عليه، مسألة الجدارة، أحقية المنتخب الجزائري في أن يمر كأس العالم شيء لا نناقشه اليوم، نناقش الجانب الرياضي. أعتقد أن نقدر نتحدث عن خطة 4-4-2 بالنسبة لرابح سعدان. أنا في اعتقادي أن حسن شحاتة في هذه المباراة بدأها وهو منهزما، أعطى رسالة قوية لرابح سعدان من خلال التشكيل. سأقول لك، في مباراة القاهرة غاب وائل جمعة بأنه جمع إنذاري، نعم، وحل مكانه عبد الظاهر الصقة، ولعب ب4-3-1 وأبو تريكة، نعم، واثنين، نعم، في الهجوم زيدان وأحمد زكي، عمرو زكي. في مباراة السودان بدل أن يخرج عبد الظاهر الصقة أبقى عليه وأضاف وائل جمعة، بمعنى أنه لعب ب5 مدافعين، 3 في الحالة الهجومية و5 في الحالة الدفاعية، ولعب بأحمد فتحي الذي ظل في مكانه في وسط الميدان مع اللاعب قائد الفريق أحمد حسن، وأدخل عمرو زكي في البداية
أبعد محمد زيدان وأدخل عماد متعب. في اعتقادي أن أحمد حسن، واعتقد أن الخضر سيشاطر من الرأي، فإنه ليس أحمد حسن قبل 10 سنوات لا يتمتع بالتراول البدنية، طلب منه دور أكبر منه. هذه الرسالة حينما أنا ألعب بهذه التشكيلة أعطي رسالة لرابح سعدان أنني خائف ومتخوف من المباراة، بمعنى أن هذه إشارة كانت قوية ورابح سعدان لم يهدر هذه الفرصة. ضاعت الكرة الأولى ثم بعد ذلك جاءت الفرص للمنتخب الجزائري، واعتقد أنها مسألة استحقاق لا الحديث عنها اليوم. فؤاد حناوي. نعم، ربما هو لا أظن أن اللقاء هو يعني اللقاء هذا هو الأهم بالنسبة للمنتخب الجزائري، فهو التأهل وتحصيل حاصل، يعني هو نتيجة وثمرة لكل هذه المجهودات التي بذلها المنتخب الجزائري طوال الإقصائيات. ربما اللقاء الأهم كان هو لقاء السودان، لكن ربما سنتطرق ذلك في خلال هذا الحصة أنه العمل الذي تم القيام به على العديد من المستويات بالنسبة للمنتخب الجزائري، سواء من إطار فني، سواء من لاعبين، سواء من إدارة ديال الجامعة الجزائرية لكرة القدم، ربما هذا هو الثمرة. ولا يجب أن نحصر تأهل المنتخب الجزائري أو تمكنه من الوصول المونديال في 90 دقيقة اللي خذها في درمان. للعودة للمقابلة وأعود لمدريد لزميل الخضر بريش، ربما أن المسائل اللي أفادت المنتخب الجزائري أن هذا المنتخب متكون من لاعبين محترفين على العكس من المنتخب المصري، واللي هما متعودين يلعبوا مباريات يوم السبت ثم يوم الأربعاء، يعني الطراوة ديك لا ريكوبيراسيون كانت أسهل بالنسبة للمنتخب الجزائري اللي يتوفر على عناصر شابة، دونك بلو فاسيل بالنسبة للجزائريين المصريين يريكوبيريو من اللقاء ديال يوم السبت في القاهرة. بالفعل جلال، أوافق كل الزملاء وأوافقك أيضا في الرأي. ربما إضافة بسيطة أن المنتخب الجزائري استفاد بالفعل كثير من هؤلاء، لا أقول محترفين، أقول المغتربين، لأنهم ولدوا هنالك ما عدا رفيق صيفي. هؤلاء إذن استفادوا أيضا من المدارس الفرنسية، هناك تكوين لهؤلاء اللاعبين، تكوين قاعدي، هناك أيضا هضم الخطط التكتيكية بسرعة، هناك أيضا الانضباط على أرضية الملعب. لم نشاهد تعصب لدى اللاعبين أو عصبية أو ثورة لدى اللاعبين، لم يفقدوا أعصابهم أبدا رغم الظروف التي أحاطت بهذه المباراة. هذا كان في صالح المنتخب الجزائري. لكن قبل سنوات، قبل 3 سنوات، حتى قبل 5 و6 سنوات، المنتخب المصري كانت قوته أنه يلعب بلاعبين من الأهلي، لاعبين أيضا من الدوري المصري، هناك انسجام كبير. لهذا السبب لم يكن هناك محترفون كثر في صفوف المنتخب المصري، لكن كان هناك انسجام وكان هناك تجميع اللاعبين بسهولة في مصر. لكن الآن القوة أصبحت لدى الجزائريين، أولا لأن فريق شاب يتحمل كثير من الأعباء البدنية والنفسية، بينما المنتخب المصري يبدو أنه وصل إلى ربما نهاية المسيرة. لهذا السبب كان هناك غضب كبير، هناك بعض اللاعبين وهم كبار صراحة كانوا ينتظرون أن يختموا هذه المسيرة بمشاركة في كأس العالم. هنا الفرق، فريق شاب تمكن من استرجاع واستعادة كل اللياقة البدنية في يومين، بينما المنتخب المصري لتقدم السن والإصابات، هناك إصابات كثيرة أيضا كانت في صفوف المنتخب المصري وأيضا في صفوف المنتخب الجزائري. وهنا لا أوافق كثير من المدربين عندما يشرك لاعب مصاب ليس لسبب إلا إن اسمه كذا مثلا، لأنه نجم يجب أن نشركه. لاعبون كثر كانوا مصابين، وأوافق صديقي وأيضا زميلي خالد عندما يقول بأن السقة، لا أدري لماذا، أظن فرصة كبيرة أعطيت للجزائر، هدية أيضا من المدرب المعلم مثل ما يقولون شحاتة، لأن لا نشرك لاعب هو في السن 36